الاسم على الهوية إلهام فهد، أما الاسم بالسجلات الفنية وبالذاكرة والوجدان فهو الأميرة الصغيرة. الانتماء الجغرافي بلدة درعون الكسروانية، أما الانتماء الأشمل فهو كل لبنان. ما تعدش هنا وتشغلني في جمالك. بلشت بالغنانة تغني بالضيعة مع لجنة نادي النوادي، بلشت بس خلص نادي النوادي بلشت هو المدرسة، صاروا من ما عنده حفلة بالبيوت مثلا جيران أصحابها بدنا تغني الليلة تسهري معنا وكذا. الأميرة امتهنت مهنتين، غناءً انطلاقاً من مكتب استوديو الفن، وتمثيلاً مع الكبير إبراهيم مرعشلي بمسلسل الكابتن بوب. روح دور على غيري يا ابني، خلصني حاجي تتعبني. كيف شو فيها؟ عبكرة بيطلع قبلنا، منسافر بيسافر معنا، منرجع بيرجع معنا. لك شو موظفه هون؟ لا، زمن الأداسي كأنه عم ينعاد، وسنين التعاسي صاروا عنا بعد. صار نصيبة سألتني بدي اتجوز، بدي اجيب اولاد، عند آير كبيرة والصبي قالدو تاني. ما تتصور دي كنت فخور، الدنيا كلها كانت هي. خالته عملت أحلى عائلة، ربت أحلى ولدين. لقبت بجميلة الشاشة، فاكتمل جمال مظهرة بروعة صوتها بإطلاق أول ألبوم لألا، الهوى لو لحلك. شهرتها اكتملت بغنية صدفة بعز الشتوية، فحولت موسم الشتاء لموسم عز. صدفة بعز الشتوية شتت هالدنيا بكير، كنت الحالي صبحية ودرب البيت بعيد كتير. الأميرة الصغيرة يلي كانت تنده لمسارح المهرجانات أحيت عيد الزيتون سنة 87 و 88، وصدح صوتها بسما جعيتا. الصغيرة قررت تروح على مملكة أرقى من مملكة هالأرض، وفارقتنا سنة 2018 عن عمر 45 سنة بعد صراع مع المرض. نقول مرسي كتير لبلدية جيتا هاللفتة الكتير حلوة اللي عملتها للأميرة، سورتو أنه هي دجا بلشت وعملت مهرجان عندهم، وغرامرسي.